حارة الضبع. اسمعوا من كبيركم لصغيركم، أنا بساطور ما بتاخد غدر بنوب. زقرت والقبضاي واجهني. لا ساطور؟ صاير قبضاي وبتعرف تحكي يا نص رصيص. فوق منا حاوينك عنا بالحارة يا زبالة أبو النار. أنا زبالة أبو النار يا خرج الزعيم؟ لك أنا أبو ساطور سيد من ضرب شبرية بالشام كلها، واليوم يا قاتل يا مقتول. وانت قلتها مقتول. عم إيش كان شبريتك متعودة على ذبح الخواريف، فحارة الضبع كلها سباع، مالي ساحي. بتعرف ليش؟ لأنك حرامي! لك ايه حرامي؟ واليوم روس كثير بدها تتكسر. راس مين بدك تكسر ولك؟ راسك اوله لك ابو شهاب. فشرتوا لها هسه هيك بتعشري؟ لك ما في حدا بحارة الضبع بتكسر راسه ولا حرامي. بتضلوا اهل حارتي عقيد. درمل من هون ولا درمي. ولك اخ، قالوا لي انك مثل ما صدقت. عليهم يا رجال! ولك مين عم يتنطط بحارتنا ارمي شبريتك لك، ارمي شبريتك. سكروا باب الحارة يا رجال. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والضغط على subscribe وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.